الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أنا دكتور شرف الدين بادي بوراجي من دولة نيجيريا. بدأت في طلب العلم، خاصة ما يتعلق باللغة العربية، من نعومة أظفاري في نيجيريا. ثم انطلقت في هذا الطلب إلى دولة بنين بجوار نيجيريا، حيث مدرسة الفاتح التي فتحتها دولة ليبيا. ومن دولة بنين سافرت إلى السودان سنة 87 و900 وألف، فالتحقت حين ذلك بمركز الإسلام الأفريقي في الخرطوم، وهذا المركز هو الذي تحول بعد ذلك إلى الجامعة الأفريقية العالمية، وذلك إثر تخرجي من ذلك المركز سنة 90 و900 وألف. وإذ تخرجت في السودان في المرحلة الثانوية كنت الأول على المستوى السوداني، ثم تم قبولي للدراسة في الجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية، حيث درست في كلية الشريعة، ثم أخذت الماجستير في قسم الفقه في قسم الفقه بالكلية، ثم أخذت الدكتوراه أيضا في قسم الفقه في كلية الشريعة في نفس الجامعة. فتخرجت في الجامعة الإسلامية بمرحلة الدكتوراه سنة 2005 للميلاد. والحمد لله أنا الآن أعمل في مجال الدعوة إلى الله عز وجل من خلال مركز لي في مدينة بومشو بولاية أويو نيجيريا، هو المركز المدينة النبوية الإسلامي. ترجمت كتبا كثيرة من العربية إلى لغة اليوروبا، ومسيرتي في الترجمة بدأت منذ زمن موغل في القدم، لأني بدأت في ذلك منذ سنة 8